طيب واخيرا وصلتني الشحنه اللي انا مستنيها بقالي كتير، الشحنه اللي فيها الريلمي 10 برو بلس، متغلفه جامد بتغليف شركه الشحن، ولكن هنجيب بقى الاداه بتاعتنا اللي بنفتح بيها كل حاجه. يلا. ايه ده؟ يا ساتر يا رب. ماشي يلا ما علينا. ايوه اخيرا ظهر البوكس بتاعنا او الكيس بقى او الشنطه اللي جاي فيها الموبايل. المحل اللي انا جايب منه الموبايل ده هو هارموني ستور، زي ما انتم شايفين ده المكان اهو في السراج مول من بوابه واحد امامي. تغليف الصراحه شيك والشنطه شكلها حلو، ولكن ما علينا. هسيب لكم اللينك بتاعهم تحت في الديسكربشن لو عايزين تشتروا من عنده، قولوا له بس ان انتوا تبعي وهيديكوا خصم محترم. فخلي الشنطه بقى دي على جنب دلوقتي، هسيب لكم اللينكهم تحت زي ما قلت لكم. ادي علبه الريلمي 10 برو بلس. اخيرا كنت متحمس قوي للموبايل ده، فتعالوا نفتح بقى العلبه مع بعض بالراحه. اركن الصندوق ده على جنب. ده اكيد البوكس اللي بيكون فيه الكتيب بقى بتاع التعليمات اللي احنا بنرميه كلنا في الزباله، ولكن لازم يحطوه. بصوا كتيب اهو، جراب السيليكون الشفاف، الحمد لله الشركه لسه بتدينا كل حاجه. كتيب ملناش دعوه، كتيب ملناش دعوه بيه برده. البن او دبوس الشرايح اركنه على جنب. وادي الجراب بقى الشفاف، جراب السيليكون الشفاف شيك الصراحه وكويس وعملي وهنستخدمه، ولكن خليه على جنب دلوقتي. هو مع الكتب مع العلبه دي كلها والكلام ده كله اركنهم على جنب. نيجي بقى الموبايل بتاعنا. لا مش دلوقتي، خليه على جنب. تعالوا نفتح نشوف ايه تاني معانا في العلبه. معانا الشاحن 67 واط بتاع ريلمي، شاحن سوبر فوك صاروخي، بيشحن من 0 ل 100% في حوالي 40 دقيقه، ووزنه خفيف على فكره. وادي من الجنب اهو باينه 67 واط، شاحن جميل الصراحه. وادي كابل التايب سي العادي، مفيش فيه اي ابتكار ولا اي حاجه جديده يعني. رجعه. نيجي بقى للموبايل بتاعنا. عندك هنا بقى زي ما مكتوب كيرفد فيجن ديسبلاي، شاشه كيرفد او منحنيه مع معالج دايمنسيتي 920، معالج جبار واداؤه المفروض زي السناب دراجون 778 جي، ولكن كل ده هنشوفه بنفسنا طبعا كمان شويه. وعندك الكاميرا الرهيبه ال 108 ميجا بكسل اللي المفروض بتطلع عينات ممتازه، وده هنجربه برده في فيديو المراجعه. والشاحن الصاروخي 67 واط السوبر فوك. من الظهر ما عندناش حاجه يعني مميزه. تعالوا بقى ايه نطلع الموبايل الشيك ده. موبايل الصراحه فخمه من الاخر يعني، مسكته اصلا فخمه. بصوا منظر الظهر، يعني بصراحه الموبايل شيك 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 يعني. في منه لون تاني اللي هو الابيض الفاتح ده السماوي، احلى من ده كمان او اروش، ولكن ده لون كلاسيك كده للناس اللي بتحب الحاجه السيمبل، مفيش بهرجه مفيش دوشه. الكاميرات ورا عندك كاميرتين في الدايره اللي تحت، والدايره اللي فوق والفريم اللي فوق في كاميرا واحده بس. ومن تحت لوجو او براند ريلمي المعروف، ظهر مط، لون اسود مط عشان البصمات بقى والكلام ده كله. من تحت ما عندكش حاجه غير درج الشرايح والسماعات ومنفذ التايب سي. ومن فوق عندنا السماعه الثانيه لان الموبايل ده ستيريو سبيكرز، فالصوت بيطلع من تحت ومن فوق، وده كلام جميل. تعالوا بقى نفتح الشاشه ونفتح الموبايل وتتفرجوا معايا بقى على روعه الشاشه بتاعه الموبايل ده. الشاشه هنا من اكتر الحاجات المبهره اللي هتلاقيها في موبايل متوسط. شاشه اموليد كيرف ديزاين، يعني فيها كيرفات من الجناب من اليمين والشمال، بحيث تقريبا مفيش بيزلز مفيش حواف في الجناب. حتى الحافه اللي تحت والسفليه صغيره جدا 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 زي ما انتم شايفين. المنظر الشاشه بصراحه عالمي، شاشه من افضل الشاشات اللي انا مسكتها في الفئه السعريه دي. ولو بدانا بقى نفر في الموبايل ونشوف بقى السلاسه بتاعته، فبصوا معايا منظر الشاشه، بتحس الحاجه كده انت ماسك ميه. نخش على السيتنجز كده، نظبط الريفريش ريت ونتاكد ان هو معمول على 120 هرتز. بصوا كده هنخليه على هاي، ده اعلى حاجه اللي هو ال 120 هرتز، ونرجع بقى ونشوف الفرق. بصراحه شاشه سلسه، موبايل باين من الانيميشنز بتاعته سلسه وجميله كده وانت بتتحرك، مفيش اي جليتشات، مفيش اي تقطيعات، مفيش اي حاجه، تنقل سلس. نخش على السيتنجز نطلع منها نتصفح نعمل سكرول، الكلام كله جميل. وبصراحه على فكره في موبايلات فعلا بتعلق وانت لسه فاتحها من العلبه، عشان بس ما تستغربوش ان انا بعمل كده وبقول لك الموبايل سريع من المسكه الاولى، دي انطباعات اوليه. لسه طبعا في فيديو المراجعه هقول لكم كل حاجه تخص الموبايل ده، ما تقلقوش ده انا لسه همسكه هفرمه فاتقله، ولكن دي انطباعات اوليه بس، ومن الانطباعات الاوليه فالموبايل سلس وزي الفل. حابب اجرب معاكم حاجه كمان وهي البصمه بتاعه الموبايل. تعالوا ندخل كده الصبع بتاعنا بسرعه عشان نجرب البصمه في الموبايل ده، هل هي سريعه بطيئه، لان البصمه هنا تحت الشاشه مش مدمجه في زرار الباور، فعايزين نجرب البصمه اللي تحت الشاشه دي نظامها. تعالوا نشوف. لا جامده زي ما انتم شايفين، البصمه بتفتح في اقل من الثانيه، دي اسرع كمان من بصمات الزراير اللي في موبايلات تانية كتير، ولكن هنا بصراحه زي ما انتم شايفين اداء البصمه طياره. نبص بصه سريعه على الكاميرا. تعالوا كده ناخد صوره بالكاميرا الخلفيه سريعه، صوره يلا، وصوره تانية بالكاميرا السيلفي. انا اهو، احلى لايك ليكم. تعالوا بقى نتصفح الصور اللي طلعناها بشكل سريع كده. صوره الزرعه مليانه تفاصيل زي ما انتم شايفين، اللون الاخضر فائع كده، والتفاصيل الصراحه مرعبه، ولكن هنشوف مع بعض تجربه الكاميرات بشكل مطول جامد يعني. والسيلفي
تفاصيل كويسه ومقبوله، ولكن الدايناميك رينج ضايع حبتين، ولكن برضو محتاجه تجربه افضل. بشكل عام وبشكل مجمل الموبايل ده هيقدم لك واحد من افضل الموبايلات اللي هتلاقيها في الفئه المتوسطه، سواء من حيث التصميم او الشياكه بتاعت الشاشه المبهره اللي مليانه الوان وتفاصيل ممتازه، والكاميرات ال 108 ميجا بكسل والاداء الخرافي بتاع المعالج. فهنلاقي ومتوقع تجربه اداء هتكون ممتازه في الموبايل ده. ولكن عاوزكم تكتبوا لي تحت في التعليقات عاوزيني ابدا بانهي فيديو المراجعه الكامله التفصيليه للموبايل، ولا نبدا بفيديو تجربه الالعاب. قولوا لي تحت اللي انتوا عايزينه وهنبدا بيه الاول. وبس كده، ده كان فتح العلبه وانطباعات اوليه سريعه عن الريلمي 10 برو بلس. ما تنساش في نهايه الفيديو تعمل لي لايك على الفيديو ده وتشترك في القناه وتفعل المشترك عشان يوصلك كل جديد اول باول. انا عمر من قناه اوبي تك، واشوفكم في فيديو جديد، وسلام.